بركب الحديد بوكسي فرم العكسي شالنقرون، بركب الحديد بوكسي هاكي سوكي شالنقرون، بركب الحديد بوكسي فرم العكسي شالنقرون، بركب الحديد بوكسي هاكي سوكي شالنقرون، بركب الحديد بوكسي تبكي تروقي شالنقرون، بركب الحديد بوكسي. اخي. اخي هي الراجل العجيز الماشي ذاك يوم شايف بقطع بجاي، شفت اللي بيته؟ لا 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 لا، ما مشيت يا اخي. اخي يمشي بيته، شوفه ليه، ان لقيته عنده قروش جيبوين، ولقيته عنده ذهب جيبوين، ولقيته عنده نعوين بنيات دايرين. اخي، عمك ده كان عارضنا، احنا بندور نسوي له شنو تاني؟ اخي هي كنت طخه فوق رؤيس هذا، احنا قوات الجاهزية، ما في زي يعلي علينا صوته. اثنين بس يا اخي، يا نصر يا شهادة. سنقل تحت، سنقل، سنقل تحت يا اخي، هي سنقل، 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 سنقل تحت اخي. جاي من وين؟ جاي من بيتنا. ضد استخبارات. هي. ده شنو ده؟ ايه على الفلان تكة تقلع الساعة. عادل مشتيفة. تشوي عندك شنو؟ يا اخوي ايام اموت الخاتم اموت. يا اخي جات للجاهزية، هي هي، شوف لي جيب يا اخي، عنده شيء ثاني. خليه يموت. يموت كيف؟ خليه يموت. ولا عيل له. يا ما عيل. شوف لي جيب هذا اخي، نظارة سمحة يا الفلنقايات. ده شنو يا اخي؟ هي ده شنو ده؟ امرقه التليفون، عنده تليفون. شيل التليفون. امرقه، امرقه. هلا امرقه، خلا. جيب فوق، امرقه، خله خله فوق، جيب فوق. شوف جيبك، امرقه وما خلي اليمين ود المرأة. جاي من وين؟ من وين؟ جاي من خالتينا. خالتك وين؟ الشارع اللي بعد ذاك. هاي هوي. اخي، ضد استخبارات، استخبارات الزول. ورقك وين؟ قاعد في الغرفة. جيب، جيب سريع، جيب، جيب هذول، ها. القلم ابيض. هي اسكت يا دول. ما تدخل في اسكت يا دول. ما تدخل في الجاهزية، ما تدخل، اثبت. شوف في جيبه، شوف في جيبه. تفضلوا ابو علي حسن. قالوا عايز، قالوا لنا هاي هوي، قالوا البيت ده فيه ذهب وفيه قروش وفيه عويد، احنا جايين نشيل اي حاجه في البيت ده. شيلوا الذهب، شيلوا القروش، بس خلوا لي عيالي ليه. احنا ما في زول بيحدد لنا نشيل شنو ونخلي شنو، احنا بنشيل الدايرين كله. ما بتشيلوا الا على جثتي. انا خليتكم لا الله عيالي، خليتكم لا احنا يا الله. حاج الموت ده عندنا اسهل حاجه. الليلة وهو يا حاج طيب، الليلة. ابوكم مات شهيد فدا الوطن، فدا العرض. ابكوا على نفسكم. دنيا غدار وعجيبة، دنيا ظلامة وغريبة، فيها ناس زي الوحوش. ويا مواهب، عين الاشكال واقفه في نص الشارع دي، الناس دي شكلهم حراميه. طبعا حبيبتي ما في حاجه هتحصل. مواهب، عليك الله يا اخي لفي باي شارع، والله انا خايفه شديد. احنا لازم نمشي على مدخل عشان لو لفينا حيشكوا فينا، هم ما عرفوا ذاتهم شيء. اصبر اصبر، لم لسانك ده عليك، ولو سالونا ما تردي، تمام؟ خلينا نتكلم معاهم. طيب يا مواهب، لكن انا شايفه كانت تخش من الشارع والفكرة ده، والله اسكتي يا الناس ماما. هيعملوا لنا حاجه. اسكت اسكت. امشي يا مواهب، امشي امشي. دور دور يا اخي، دور يا جاهزيه، دور. يا مواهب، شوف الناس دي لسه ورانا ولا روحناهم؟ يا مواهب، الموتر ده لسه ورانا، عليك الله يا مواهب اسرعي. يا الله. كيف يا اخي داكو بيته؟ والله يا سيادتك وصلنا معلومة إنه في واحد شغال في طرمبة أخوه من أكبر المدعونين مع الدعم السريع في البلد دي. كيف يعني الكلام ده؟ الطرمبة دي؟ الطرمبة دي في ام درمان القديمة وتحديدا وسط مكة، لكن إحنا عملنا إجراءاتنا وعندنا مصادرنا زرعناها معاهم هنا وجابوا لنا معلومات كافية عن الزول ده. القصة طلعت شنو قصة؟ القصة كلها طلعت يا سيادتك إنه الزول ده لا عنده علاقة بالدعم السريع ولا عنده علاقة بالجيش. سكران 24 ساعة وما عارف الدنيا دي الحاصل فيها شنو ولا ما حاصل فيها شنو. المدمنين والسكرية الزي ديل أخطر ناس. الواحد فيهم مستعد يبيع أهله ويبيع أخته ويبيع أمه ومرته بس عشان يظبط راسه. بس في حاجة غريبة يا سيادتك، الناس ديل ما بتقدر تفرزهم، بيتشابهوا شبه غريب، كل واحد قاعد في بيت براهم، لكن تقدر تكون مختفين في أي حاجة. بأمانة يعني. بأمانة يعني. خلوا مصادرنا تكون خاتة عيون عليهم، وأخوه ذاك نحن شنو بنجغم إن شاء الله. والله إن شاء الله يا سيادتك، وإن شاء الله أم درمان حتنضف قريب بإذن الله تعالى. إن شاء الله إن شاء الله. تفضل آخذ راحتك. عن إذنك يا سيادتك. الله يكرمك. جزاك الله خير، الله يكرمك. السلام عليكم. الو، ما سامع يا مكتب. في بنزين؟ ليه ما في بنزين؟ لو ما في بنزين بلز عليكم لحد البيت واغسل عليكم. انتوا طامر رايح ننفذ. لو سمحت ممكن تفولي لي العربية؟ وتاني. تاني سلامتك يا. مالكم يا بنات في شنو؟ واقفين مالكم؟ يا اخي الزول ده متخلف وعوير يا اخي، احنا من قبل بنقول له عايزين بنزين وهم اخو خارج نطاق التغطية وبيقول في كلام احنا ذاته ما فاهمينه. يا حبيبنا في شنو؟ ما بطق الهدف يا زول، متعبي هذا خلوه خارج من هنا يا اخي. اسمع كلام سريع يا زول. ما فارغ يا أخي. لا لا يا اخي، لسه ما في صيدلية فاتحة نهائي. كده امشي بالشارع داك في صيدلية ان شاء الله تكون فاتحة. ان شاء الله يا وهج حبيبتي، ان شاء الله. لو سمحت، عايزة بخاخ صدري الله يرضى عليك، بتاع أزمة أمي تعبانة شديد. والله البخاخ ده هنا ما موجود، لكن تجيش والجواوي يعني عواطف هي الوحيدة الشغالة. تمام. ويا مواهب، دي شنو الاشكال اللي واقفة في نص الشارع دي؟ الناس دي شكلهم حرامية. ما تخافي يا وهجي، ان شاء الله ما هتحصل لنا اي حاجة. احنا بس لازم نمشي على دغري، عشان لو لفينا منهم هيشكوا فينا، هم اساسا ما معروفينهم شنو. مواهب أنا والله خايفة شديد، لفي منهم امشي بأي شارع إن شاء الله. طمني حبيبتي، ما تخافي، ما هتحصل لنا اي حاجة. هي ثابت ثابت يا زلمة، كده وين فوق؟ انت فوق. جيب عمرك طلع جاي، ما تتحرك ما تتحرك، امسك جيب جاي، طلع طلع مرقه جاي، جيبه جيبه لين جيبه جاي، جيبه ارفع ارفع بعيدة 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 بعيدة. وين مفتاح الخزنة؟ كلها خشنة. وين مفتاح الخزنة؟ طلع فلوس فلوسي يا زلمة، فلوسي. جيب القرش يا اخي، جيب القرش. امرك القرش من الخزنة. امرك يا اخي. اكيد ده؟ اخي اكيد ده؟ قروش. قروش قروش. امرق القروش. اخي اخي اكيد لا اكيد لا اكيد لا اخي. هي طلع من عندك بقى كله. طلع على الزول. هي كان رايح يزول خلاص. هي اخي اكيد لا اكيد لا اخي اكيد لا. كلام رايح. يا درجه. تبوك قربة قربة. اكيد لا. قلت اضرب. يا مواهب، أنا الحرامية واقفين بسواطيرهم جنب باب الصيدلية. أنا خايفة شديد يا مواهب، عليك الله خلينا نشوف صيدلية تانية. ما في زمن للتفتيش يا وحيد، احنا لازم نمشي عليهم ونرجع البيت معانا البخاخ. طيب خلينا نمشي برجلينا عشان لو حصلت أي حاجة نحن ما نكون فقدنا العربية، وبكده احنا لو لقينا دواء ما حنصل في البيت الوقت المناسب. وهج احنا لازم نشيل معانا البخاخ يا وهج، واحنا هتكلم معاهم ان شاء الله هيفهمونا هيتعاطفوا معانا، ما في حاجة هتحصل. احنا لازم نمشي يا وهج نجيب البخاخ. يا مواهب. شفتي يا مواهب؟ اصبر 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 يا وهج. وقفا. عليك الله اسمع، امي تعبانه وعايزين لها دواء من الصيدليه، الله يرضى عليك، عايزة لها بخاخ. عليك الله عليك الله لازم نلحق، لو ما لحقناها تموت. عليك الله. هاي هاي ايه العيون دول بيقولوا ده لهم بخاخ لامهن. بخاخ لامهن؟ جيب اللي جوا نديها البخاخ. خش ايه خش اللي جوا. خش سريع. خش ادخل اللي جوا. خش اللي جوا. يا جماعة عليكم الله صدقكم، أمي عيانة عندها أزمة دايرة بخاخ. عليكم الله الله يرضى عليكم، لو ما لحقناها تموت، هي قاعدة وراك البيت. عليكم الله يا جماعة. الله لكن شنو في كلام المزري؟ اخي اجي لنا بعرف اللي تسرع في الكذابات العيون دول. ايه عربية البرد حقتكم. ايه العربية البرد حقتكم. حقتنا، أي والله حقتنا. هاي عندي لكم حل. طيب حضرتك شنو أنا عايزة دواء، أنا بقيت بديكم بالعربية البرد دي ودوكم الدواء دارينا. ها رايكم شنو؟ كويس هذا. اول مره شفت لكم قاعد عربيه بدواء. ما في حاجه اسمها مقايطه اخي. اخي العربيه دي كده كده حقتنا اخي، ما في داعي للف والدوران. انا عرفت العيون العيون دي جاي في عينهم. دبلولي دبلولي. هاي يا برهان مرقى القروش مرقى. وين الخزنة؟ خزنة وين؟ ضم على اخيك ضم على اخيك. كيسي ليا. كيسي جاي كيسي جاي. ضمي اسمع الكلام. ضم على اخيك مرقى القروش يا دول. وين الخزنة؟ يا جماعة ماشي أنا عايزة البخاخ. ايه سكتي سمي قدامي ده. ايه سكتي هذا اللي منك تكلم. اسكت عوين بنات الكيزان. وين الخزنة؟ مرقى القروش. عليك الله القروش. ايه سمي قدامك ده. سكتي ساي جيب من بتاع ده. جيب انت جيبي. ايه عوين. عليكم الله الدواء. وشنو يلا خارج يلا خارج. الدواء عليكم والله. هذا خلي الدواء خلي. ايه خلي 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 الدواء. خلي. الدواء ده احسن من الدواء. فوتر فوتر يلا فوتر. شيليه وامشي يا طارق. شيليه فوتر يلا. هم اللي غريب. قولوا لي وين مفتاح الخزنة؟ طلع مفتاح الخزنة. ايه امرك انت ليه جاي؟ امرك ايه. خد الدواء. يا امرق يلا يلا. امرقي. امرق يلا. اي. امرقي. اجري امشي يلا يلا. حبوب اتفقنا؟ ما اتفقنا والله. حبوب انا ماشي لي قريب يا راجل مستعجل والله. نعم انت ما شغال والله. يا اخي ما بعطلك دقيقتين بس. يا اخي ما شغال، ما شغال يا زلمه، ما شغال. واحد معكم. انا قاعد اقول البيت من عجل. اركب، انا بعدين بتاع استخبارات. اركب. انتظرنا دقيقة كويس؟ امي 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 رد علي يا امي يا امي امي ما علي علي يا امي يا امي يا امي رد علي يا امي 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 ما علي علي مع سكينة رد علي يا امي يا امي خليتيني نمنع عليك الله تخلي يا امي قومي يا الله يا امي قومي اتكلمي معايا يا امي يا امي ما تسيبيني يا امي يا سند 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 شنو يا سند؟ حصل عليك شنو يا سند؟ ما تكوركي ما تكوركي، ما تصحي الناس، ما حاجه. سند مالك يا سند؟ ما في حاجة شنو سند ما تفعل ما تقلق الناس، ما تقلق الناس، حاجه بسيطه، حاجه بسيطه، حاجه بسيطه. سند. يا ريت لو كل الشباب زيك. جزاك الله خير يا سعادتك، وان شاء الله كلنا نقف معاكم يد واحدة ان شاء الله يا رب العالمين، وكلنا فداء الوطن، ولازم نسجل انفسنا في التاريخ زي ما القبان نسجل نفسنا في التاريخ ان شاء الله، وجيش واحد شعب واحد. الله اكبر، تحية لك وربنا يقويك يا سمك. جزاك الله امين يا أخي. جزاك الله خير، شكرا لكم. انت مثال للشعب السوداني، واثبتت لنا انه لسه البلد دي بخيرها. ما شاء الله، احييك يعني على شجاعتك اللي انت الليلة اقدمت عليها دي يعني. دي اقل حاجة يا سعادتك ممكن اقدمها لوطني، واحنا معاكم في اي وقت وتحت الطلب لحماية الشعب السوداني وحماية الوطن. الله اكبر، الله اكبر، شفت حقك. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر، عاش الشعب السوداني، عاش الوطن. الله أكبر. الله اكبر، الله اكبر، الله يديكم العافية، الله يديكم العافية ان شاء الله، واحنا معاكم تسلم في يا اي وطن. وقت وفي الله اي أكبر. لحظة، وجيش واحد شعب الله اكبر، الله الله اكبر، اكبر، على إذنكم. الله اكبر. يا حبيبي لو سمحت اقعد لنا ساعة عليك الله. يا اخي انت تدخلك شنو؟ خليك في سؤالك. معلش بس، لكن شافك من غير بتعمل لك حركات، هسه لو كان معاك في اختك ولا امك بترضى الكلام زي ده؟ يا اخي انت قاعد تعمل لي في نفسك مصلح اجتماعي. مصلح اجتماعي لا كلام كثير، احنا كده كسلانين طبعا. انا عارف لو قررت حركة ثاني بترك في الوطن. يا زول يا زول، نزلني نزلنا. لا مشوار ولا بتجي. انزل انزل. تعال تعال ما انزل تعال انزل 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 انزل. مرة تركب الركشه لشنو؟ يا زول احسن لك، احسن لك امشي عديل. ما تيجي احسن لك امشي عديل. ياخذنا. انت تعرف الشاب ده؟ انا بعرفه لكن ما بعرفه بحركاته. دقيقة دقيقة، تدخلك شنو؟ انا دخلني شنو؟ اركب ركشه تاخذنا. دقيقة، تركب وين؟ اركب ركشه تاخذنا. انت رجالتك بس بالبنات؟ شكلك ما بتعرفني. انا سند لاي ضعيف، انا سند في اي حاله، انا سند البلد. هاي هاي فوق راسنا يا أخي. ماشي لهم الضحية يا سعادتك، زي ده الفيكتور الضحية علي انا بجيب لك واحد. والله انت شاب شجاع شديد يا سند، يا ريت كل الشباب يكونوا زيك، يكون في صف القوات المسلحة تنظف البلد دي من الابناس والوسخ زي ده. مبروك يا سند، يا ريت كل الشباب يكونوا في شجاعتك دي. من اللحظة دي انت في ال team بتاعي، كويس؟ في ناس زي دول كثيرة نحن محتاجينك فوقه. امر عليك في الخيمة بعدين. نساعدكم يد بيد ننظف البلد من الاوباش ديل. ان شاء الله. ديل يستاهلوا قتل يا ما اتخنقتوا الواحد فن. لا لا ده خليهم لنا، نحن محتاجينهم، نحن حيين اكثر من محتاجينهم ميتين. كل ما سعادتك. السلام عليكم. سعادة. كيف الحال؟ الله يكرمك ان شاء الله، جزاك الله خير. الحمد لله، الله يخليك، بارك الله فيك. جيب لي كاكي عليك الله. انت استلمت بجدارتك. والله سعادتك سبحان الله، الكاكي ده انا من صغير حلمي فيه، وحلمي البس الكاكي بتاع القوات المسلحة ده، والحمد لله جاء اليوم ونلت اني البس الكاكي. الكاكي ده انت استلمته بجدارتك، والحله اللي نحن فيها كنا الصباح دي تمام نسبه الدعامه فيها 100%. فان شاء الله ان شاء الله حتساعدنا وبمجهودك تمام. الحلة دي فاضل لنا اخر حاجة في ام درمان. لازم تتابع في شنو؟ في موضوع انك تشوف الموضوع ده. ان شاء الله سعادتك احنا اللي حننظف ام درمان. ان شاء الله. احنا ام درمان دي اولاد وبننظفها وقادرين عليها وقادرين نكون معكم يد بيد ضد التمرد في الجنجويد. الله اكبر. تمشي من هنا تعيش حياتك طبيعية. الكاكي ده ما تلبسه الا للشغل الرسمي. كويس؟ تتصل عليك تجينا بالكاكي. إن شاء غير كده ما تلبسه ثاني. ان شاء الله. تفضل امشي وعيش حياتك طبيعية وسوق ركشتك واشتغل. شكرا لك يا سعادتك. ربنا يكرمك. جزاك الله خير. اسمعني انت يا عماد، تعرف تركب شغلة المسيرات؟ ايوه كنت شغال في الخرطوم. تعرف الناس دي لو يشكوا فيك ويحسوا بأي حاجة عوارض ممكن عادي يقتلوك. اتفق لي معاهم. ما تنسى تطلع لي حقي اهم حاجة. هسه انا ماشيين وين؟ هسه ماشيين البيت لحد ما ننتظر منهم اتصال، بعد الشمس تغيب نمشي عليهم بهناك. ساكنين بعيد؟ لا البيت اللي بعدنا طوالي. خلاص تمام. بتساعدوا فون انتوا بتساعدوا فون وتصححوا لون ويجيبوا لهم في المسيرات ويظبطوا لهم في امورهم. قال اني ما اعرفكم، راكب معاكم ساي في الركشه انا صح؟ وراح ودينا المحل الفلانية وما عندك شغله ووصلنا وصلتكم. كان نحن مش اخليكم تقتلوا اخواننا وامهاتنا وابائنا. بس ده خليه ده خليهم لنا. خلينا نقتلهم ساعات. امثال ديل كتار نحن بنقتلهم قدام. امثال ديل لسه عندنا معاهم حاجات كثيرة نحن نطلع منهم معلومات بنعمل. بكره تجينا في الارتكاز بالكاكي. ان شاء الله ان شاء الله سعادتك. ان شاء الله. ان شاء الله نحن الخطة دي لو مشينا بيها حنستلم ام درمان، حنستلم ام درمان، لكن لو في اي خذلان من اي اتجاه من اي جهة نحن العدو حينتصر علينا. عدو ناس سعادتك اللي بينتصر علينا. احنا الحرب دي بدت شغالين بالخطة البديلة وهي الدفاع، والحمد لله عمرنا لا كسرنا ولا انهزمنا. الجيش حقنا ده لو كان في اي دولة تانية كان انكسر وانهزم واتذل، عشان كده احنا رقم واحد يا سعادتك. الله اكبر. غير نحن نمره واحد، لا جاتنا مجاعة لا جانا عطش. الحمد لله سعادتك. ان شاء الله الله اكبر باذن الله. الله اكبر. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. السلام عليكم. سند سند. ثابت مكانك يا سند. وقف يا صديق، وين؟ وقف. الله اخي ذول الاستخبارات تابع للجيش، وبسبب الجيش استلم جميع المسيرات. وقعت معانا. كمان جايين معاك عين؟ احنا العين ده تابع لنا احنا ديل. انتوا لو جد جد رجال انت خلاها تمشي، تراكم معايا انا. سند انا ما هسيبك امشي يا سند. اقتله اقتله قد المرأة. الشهوة، خد يدك دي فوق راسك. الشهوة. حاصل شنو يا سعادتك؟ انت لك اكثر من 3 يوم حياتك في خطر وكنت تحت المراقبة، لكن احنا ما خليناك تغيب عن انظارنا ولا ثانية. وليه ما اخبرتوني بالمعلومه دي يا سعادتك؟ لو وريناك الكلام ده كانت العملية فشلت، ده كمين ان احنا عاملينه. انت حاليا تمشي تاخذ راحتك وانا بوريك الحاصل بعدين. وليه ما سعادتك؟ سند. مرحبا يا وسهلا. 55 العمل الخاص. العمل الخاص هي 55. في إصابات 55 العمل الخاص، في إصابات دايرين إسناد. جاي جاي جاي، نزل علم ان شاء الله. يا عثمان، هسه الان هسه العربيات تتحرك، انا نازل حاليا غير معصورين الناس اللي شوف ناس يعرفوا موجوده هناك كلها. هاي. يقدم متقدم. ابو مرتضى، ابو هو هذا ثابت. السلام ورحمة الله، هو جاهز للتسجيل المهم. أوصو هو أوصو. خلي بالك، لازم يخشوا على الجهاز، عندهم حاليا مشكله هناك وعندهم اصابات، هم الان حنتحرك بالعربيه ونشتغل شغل. جاهزين؟ هو حسب التعليمات، العربيه. أسرع. أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله. غالب التعليمات يا سعادتك. لا لا لا. سعادتك لازم اغالب التعليمات. سعادتك نصر من الله فتح غريب، ما باقي شيء يا سعادتك. منصورين باذن الله، لكن هسه انسحب. الاشتباكات دي بحسابات ما صحيح. 55 العمل الخاص، في اصابات تأجيل اسناد. 55 العمل الخاص. بتقدر انا قلت لك. أنا وريتك يا دعام يا عافية. قلت لك اولاد ام درمان ما بتقدر لهم. ها نهايتك في النهاية طلعت في يدانا. المواطن الداعم للقوات المسلحة. ها طيب لو كان مسك القوات المسلحة كان عملت شنو؟ دنيا غدار وعجيبة دنيا ظلامة وغريبة فيها ناس زي الوحوش وناس كمان مليانة طيبة كل يوم ناس فيها ترحل وكل يوم في روقة تأمل جاي أبدا ما بتروق وبس سند دنيتنا تكمل صدق المواقف يا زمن زولم بقيف وقت المحن. مليان شهامة وعزة، لا بعرف الخوف لا بحن. مليان شهامة وعزة، لا بعرف الخوف لا بحن. سند الضعيف في كربته، سند أي زول في حتته، سند الشديد في قوته. لليلة حوه ما ولدته، غير عليه حرماته، بنت بلد ما قواته، في كل مكان، في كل مكان سند.